أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما تسألون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوطادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شرادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباطا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها برضا بس صدق الله العظيم. إلا حميما بس إتيك बहुत نقول صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم.